رومي 7:18. فإني أعلم أنه ليس ساكن في أي في جسدي شيء صالح، لأن الإرادة حاضرة عندي، وأما أن أفعل الحسنى فلست أجد، لأني لست أفعل الصالح الذي أريده، بل الشر الذي لست أريده فإياه أفعل. فإن كنت ما لست أريده إياه أفعل، فلست بعد أفعله أنا، بل الخطيئة الساكنة في. إذ أجد الناموس لي حينما أريد أن أفعل الحسنى أن الشر حاضر عندي، فإني أسر بناموس الله بحسب الإنسان الباطن، ولكني أرى ناموسا آخر في أعضائي يحارب ناموس ذهني ويسبيني، يأخذني إلى ناموس الخطيئة الكائن في أعضائي. ويحي أنا الإنسان الشقي، من ينقذني من جسد هذا الموت؟ أشكر الله بيسوع المسيح ربنا، إذ أنا نفسي بذهني أخدم ناموس الله، ولكن بالجسد ناموس الخطيئة. إله كل المجد إلهنا. فإني أعلم. شو بتعرف شو عم تصرح أيها الرسول؟ إني أعلم أنه ليس ساكن في أي في جسدي شيء صالح. شو هالتصريح الخطير الذي يتكلم به الرسول بولس؟ وكما سمعتم من القراءة يقول الروح يشتهي ضد الجسد، والجسد تشتهي ضد الروح، وهذان يقاوم بعضهما البعض لتفعلوا ما لا تريدون. أنا وعم بقرأ بهذه الرسالة وارجع بقرأ بغلاطي، تذكرت سنة 82 شيء صار معي وما كنت أعرف شو هو. أول ما سلمت حياتي للرب يسوع المسيح بعد كم شهر كنت نايم بالليل وكنت عم صلي وخفيت، فشفت حلم بسيط جدا. أنا طالع بطلعة وعم جرب شد وإجري عم ببحشوا بالتراب، لكن مش عم بقدر امشي. وطلعت لقيت في حبلة على خصري مربوطة، واخر الحبلة في واحد بيشبهني ميت، وانا عم شد مش قادر جره وراي وطالع طلوع، وجرب فك الحبلة مش قادر تنفك وصرت نبش. حدا معه سكين، حدا معه مقاص، لك مين بده يفصلني عن هذا الميت؟ واجي اقرب اطلع عليه بيشبهني ابدا، فوتوكوبي عني. وعيت قلت شو هيدا؟ ما انا كيف بعدني مربوط بهذا الميت؟ مين هو هذا الميت؟ شو بده يصير؟ وضليتني شي يومين هيك مخي مشوش، حتى شفت القسيس. رحت لعنده قلت له يا قسيس شفت هذه الصورة؟ انتوا بتعرفوا القسيس غسان هيك بهدوء الرايق. صار ضحك، قال لي روق ما في شيء، وفتح لي كتاب اخذ هيك كم دقيقة على رواق، وانا قلبي عم يغلي. شو بده يخبرني هلا من الكتاب؟ شو كاتب عني الرسول بولس بالكتاب؟ قال لي ايه رسول بولس كاتب عنك. قلت له هالقد مشهور انا ما بعرف. قال لي كاتب عنك الرسول بولس، وراح لهذا المقطع وقال لي شو مكتوب هون؟ من ينقذني من جسد هذا الموت. انت رح تمشي بهذه الحياة الروحية وانت عطول جارر معك جوزيف الثاني الميت. صورة مش حلوة، لكن احبائي هذه صورة حقيقية واقعية صحيحة. الإرادة حاضرة عندي. نحن الذين قبلنا الرب يسوع المسيح تخلصنا، طبعت فينا الروح القدس وصار عندنا سلطان نصير أبناء لله. منلاقي حياتنا فيها صراع عطول، نحن منحب نعمل المنيح. الإرادة حاضرة عندي، أريد أن أفعل الحسنى، لكن فجأة بلاقي حالي إنه مش عم بنجح. مش عطول العلامات A+، عطول أوقات العلامات تيجي تحت المعدل. مش عطول الجو الروحي أنا فيه منتصر. أوقات بيكون في مرحلة ضبابية. بيقول الرسول بولس نعم أنا بعرف إنه هودي الأمور موجودة في هذا الجسد، منشان هيك أنا ما بوكل إرادة حياتي قيادة حياتي لهذا الجسد، أنا بنتبه له عطول. وبمحل آخر بقول أقمع جسدي، أسدد اللكمات إلى جسدي، أقمع جسدي، أستعبده حتى بعد ما كرست لآخرين لا أسير أنا نفسي مرفوضا. أنا يجب علي أن أنتبه لهذا الإناء الوعاء يلي أنا روحي ساكنة فيه. عندما سلمنا حياتنا للرب يسوع المسيح
اوقات كتير لما نقرأ الآية اللي بتقول ان كان احد في المسيح هو خليقة جديدة، الاشياء العتيقة قد مضت هو ذا الكل قد صار جديدا، منخمن حالنا انه نحن رح نكون ماشيين بهذا العالم مش معرضين للتجارب وصرنا محصنين. هيدا ما بيعفينا من المسؤولية. نعم، عندما سلمنا حياتنا للرب يسوع المسيح اصبحنا خليقة جديدة بولادة الروح القدس في قلوبنا، روحنا صارت جديدة، لكن هيدا الروح عايشة في وعاء فاني لا يرث الفاسد عدم الفساد. هذا الجسد المائت يشتاق الى الخطية، بعد فينا عطب الخطية، بعدنا حاملين صفات آدم الأولى، بعد فينا هذا الفيروس موجود في هذا الجسد. أحبائي، أقول هذا ليس لأبرر الخطأ الذي نقوم فيه، بل بالعكس أقول هذا لكي ننتبه ما نقع في أخطاء وما نصدق أنه نحن صرنا أشخاص كاملين. طيب يا رب، خلصتنا، حررتنا، جعلتنا أولاد لإلك، طيب شو بتفيد الطبيعة القديمة؟ ليش عطول هذا الصراع بده يضل؟ شو الاستفادة إذا كان في هذه الطبيعة القديمة يا رب؟ ليش ما أنت بتريحني من هذه الطبيعة القديمة؟ رح يجي وقت أحبائي ورح نرتاح منها، لكن طالما أنه نحن عايشين في الجسد لازم عطول ننتبه أنه الجسد يشتهي ضد الروح والروح ضد الجسد، وهذان يقاوم أحدهما الآخر لنفعل ما لا يليق. مذكرين القصة اللي خبرتكم اياها مرة عن الشخص اللي عنده كلب وعنده نسر؟ مذكرينها؟ مذكرين شو قلت وقتها؟ قلت هذا الشخص اللي عنده كلب ونسر ربطهم مع بعضهم، واوقات النسر بيعلي الكلب عن الارض واوقات الكلب بجر النسر. واذا مذكرين سألتكم ليش، وكان الجواب كل ما طعم الكلب اكتر بيقوى بشد النسر، وكل ما تغذي النسر بيقوى بيرفع الكلب. الكلب إشارة إلى الجسد، إلى الطبيعة الخاطئة، والنسر إشارة إلى الحياة الروحية، الروح الذي ساكن فينا. فأنت كل ما تغذي الحياة الروحية، صلاة، قداسة، حياة مكرسة، تدقيق، كل وسائط النعمة، فأنت عم تغذي هيدا النسر وبيرفعه للكلب، ما بيخلي الجسد يبين. وكل ما تنسى تغذي الحياة الروحية، تغذي الحياة الجسدية، تبتعد عن الصلاة، عن القراءة، عن حضور اجتماعات، عن الأجواء الروحية، وتروح على أجواء موبوءة، أنت بدون ما عم تنتبه، بدون ما تنتبه، دون أن تعي ما أنت تفعله، عم تغذي الكلب. وهذا الكلب يلي يشير إلى الطبيعة الساقطة الذي فينا، شو بيعمل؟ بشد بالنسر نزول وبجره وراه. منشان هيك بتصير تطلع أمور بتقول أنا كيف قلت هيك؟ كيف تصرفت هيك؟ طب ليه عصبت هالقد؟ طب معقولة انه انا بعد كل مسيرتي بحياة الايمان يطلع مني هذا التصريح الغلط، يطلع مني هذا الموقف الشرس، يطلع مني هذا الموقف الجارح؟ نعم احبائي، نعم. لا تستكين للجسد، هيدي الطبيعة اللي فينا عطول جاهزة ناطرة باللحظة اللي نحن نضعف فيها حتى تنقض علينا. كأنه في فيروس ملاريا نايمة ما مبينة، اللي بنضعف الجسد تطلع الملاريا، بتطلع الحرارة. اللي بنبطل الواحد يتغذى بيضعف جسمه وبتطلع الحرارة. اللي بنتغذى منيح ترجع بتنام. عطول نحن بدنا ننتبه للطبيعة يلي فينا احبائي. باول ايماننا بتقول طيب يا عمي انا ما كنت شاعر فيها باول ايماني. ايه مزبوط. تعرف ليه ما كنت شاعر؟ لانه قبل ما تؤمن في الرب يسوع المسيح انت ما عندك طبيعتين عم يتقاتلوا. فيك طبيعة شو؟ الطبيعة الجسدية. يشرب الاثم كالماء. بيسبوا بنسب اكتر، بيحلفوا بنحلف اكتر. شو بيعملوا؟ بيسرقوا بنرتشي اكتر، احنا بنقول نسرق اكتر. شو بيعملوا بعدين؟ بيحكوا عن الناس نحن الابرع، بألف مسبات نحن الافهم. شو بيعملوا؟ بيغتابوا كمان. ما في مشكلة. ليه؟ لانه طبيعة وحدة عم تغذي اللي فيك. لكن لما يحل الله بالروح القدس في داخلنا اول فترة ايمان بنحس حالنا شو؟ محلقين، كأنه عايشين بالسماء. عايشين بالسماء، مش فرقاني معنا، مبسوطين مثل الولد اللي بيخلق. لكن بعد فترة بنبلش نلاقي الشرور اللي عم تطلع بداخلنا، الخطايا،
الامور يلي ما كنا ننتبه لها، لساننا، افكارنا، احلامنا، طموحاتنا، محبتنا المش كاملة، قراراتنا المش صائبة، ببلش يطلع فينا هاي الطبيعة الفاسدة من جوا، الميول يلي فينا، الرغبات، الشهوات الدفينة يلي ما كنا نتضايق عليها نحن ابدا، بلش تطلع. انت منين هيدي احبائي؟ ليه هلأ بلشت تبين؟ بلشت تبين لانه عندما يمتلك الله الروح القدس يحل في حياتنا، بيقعد قلوبنا، ببلش عملية تعزيل، ببلش عملية تنظيف، ببلش عملية تشحيل، ببلش عملية تنقية. منشان هيك نحن بنقول شو صار؟ يا رب ما كنا محشين منيح، طب ليه عم يصير هيك؟ احبائي الله عم بيخليك تشوف الامور عشان شو تعمل؟ عشان تنظفها. طيب يا رب امتى بدنا نخلص من هيدي الطبيعة القديمة؟ وليش لازم تكون فينا هيدي الطبيعة القديمة؟ بيقول الرسول بولس يا اولادي، رسول يوحنا، يا اولادي اكتب اليكم هذا لكي لا تخطئوا. وان اخطأ احد شو بنعمل؟ لنا شفيع عند الله الاب، يسوع المسيح البار وكفارة، ليس لخطايانا فقط بل لخطايا كل العالم اجمع. ان اعترفنا بخطايانا هو امين وعادل حتى يغفر لنا الخطايا ويطهرنا من كل اثم. اذا نحن بدنا نلخبط، بدنا نتفركش. طيب يا رب ريحنا منا، رح يريحنا منا، لكن من هلا حتى ريحنا منا في شيء فينا نستفيده ونعكسه. بدل ان تكون هذه الطبيعة الساقطة سبب لاحباطنا، لازم نقلب هذه الصورة ونخليها تصير محفز لانتصاراتنا. خليني اقول لكم كيف هذه الطبيعة الساقطة احبائي في انا اللي من انتبه لها، في انا حطها بين ايدين الله وقول يا رب انا بدي خليها تصير خاضعة لإلك حتى تطيعك. تصوروا لو الله اعطانا حياة ابدية وشال منا هيدي الطبيعة الساقطة، كنا نحن صرنا مثل الملائكة، على الكبسة زر منروح عمول هيك تعمل هيك، تعا روح طيع بتطيع، ما إلك إرادة، ما في خضوع، ما في إرادة جاية قدام الله تقول يا رب أنا بدي أخضع إرادتي، ما في عمل أنت عم تعمله. تعرفوا مش حلو؟ قديش حلو إنه أنا بعرف حالي مش منيح، لكن أنا ما بدي هيدا المش منيح اللي فيي، بعرف حالي غلط، ما بدي هذا الغلط اللي فيي، وبعرف انه اذا بروح لعند الرب وبقول له يا رب ساعدني، هو بيساعدني. انا يا رب بدي اروح لعندك، هذه الطبيعة الساقطة بدي خليها تخضع لارادتك. انا رايح لعندك لانه انت حبيتني بارادتي، مش باختياري، مش باضطرار، مش رغما عني انا عم بخضع لك مثل ما الملائكة تخضع. انا بملء اختياري، بكل فكري، بكل وعي، انا رايح اخضع لك يا رب. صحيح طبيعتي ساقطة، لكن انا بدي هذه الطبيعة الساقطة، انا بدي غذي الروح القدس اللي فيي، انا بدي روح بدي اخضع لإلك. العلاقة بتصير بيننا وبين الله مش علاقة ريس ومرؤوس، سيد وعبد، بتصير علاقة بنين وبنات، اب وابن. عندنا نحن اعداء ثلاثة، الجسد، الشيطان، العالم، لكن نشكر الله عندنا حلفاء ثلاثة، الاب والابن والروح القدس. فلما تكون في هذه الطبيعة الساقطة، انا اول شيء شو لازم اعمل؟ مزبوط في طبيعة ساقطة، مزبوط انا في معركة، لكن يا رب انا بدي استخدم هذه الطبيعة الساقطة اللي هي سبب لفشل، لاحباط، بدي اياها تكون محفز لحتى لانتصار. انا بدي اخضع ارادتي لإلك. فبدل ما اطلع على الناحية السلبية وضل اقول يا خيي طيب ما هي طبيعتي الساقطة، ما هذا الجسد من التراب والى التراب يعود، ما الله يعلم ان جبلتنا انها تراب، وضل روح عود الايات يلي يلا ولا تشمتي بي عدوتي. لا، اذا سقطت اقوم كيف؟ بروح بوقف قدامه، نعم يا رب انا اقر واعترف انه لا يسكن في جسدي شيء صالح، لكن هي مش النهاية، استطيع كل شيء في المسيح الذي يقويني. بروح لعندك وانا بخضع. الله ما بده ايانا بدون ما نتواصل معه، بدون مشاعر، بدون تفكير، ما بده ايانا بدون توبة، بدون علاقة. فوجود هذه الطبيعة الساقطة بتخليني اقرر انا يا رب بدي اروح لعندك، بدي اتواصل معك. بطرس لما كان بالسفينة اول شيء قال اخرج يا رب من سفينتي انا شو؟ رجل خاطئ. انكشف له شوي،
وبعد شوي لما اعتد بنفسه نسي هذه الطبيعة الساقطة اللي فيه. لما مشي مع الرب ولما وصلوا للصلب قام انكروا قدام جارية، وعي اكثر على هذه الطبيعة الساقطة فيه. كيف انا بنكره؟ كيف انا ما انا قلت له مستعد انه موت معك وروح معك للموت وسلم حالي، وان شك بك الجميع فانا لا اشك. كيف انا بنكره؟ كيف بعمل هذا العمل؟ خرج الى الخارج وبكى بكاء مرا. انكشف الفصل الثاني من طبيعته الساقطة. كانت النتيجة كان هذا محفز له، مش انه يهرب. لما وقف الرب ورده للخدمة شو رجع الى الخدمة قوية. شو قال له؟ قال له وانت متى رجعت شو ثبت اخوتك. ايضا احبائي الطبيعة الساقطة بتخلينا نصير متواضعين. تعرفوا ما فيك تصرخ سامحني يا رب اذا ما عملت غلط. فيك تصرخ على شو بدك تقول له سامحني؟ بتخمن حالك انت ملك. ما في ناس تيجي بتخبرهم عن الرب يسوع المسيح بيقول لك شو عامل؟ ما انا قديس بار، ما بسرق، ما بسب، ما بحلف، مربي اولادي منيح، دافع عنهم لقسوطة، بعد كل الاراضي اللي حتى علمته من الجامعات وجوزتهم وعمرت لكل واحد طابق وشقه، ولك مرتي شو منيحه وانا شو منيح، ومن الحيط للحيط يا رب توصلني على البيت. شخص مثل هيدا ما في يفت له المسيح، ما بيقدر تصل له نعمه المسيح. تعرفوا ليه؟ لانه مش بحاجه. لا هو معترف انه مش بحاجه. لشو بده المسيح؟ بال89 كنا بسويسرا عم نحكي انا وبعض المؤمنين هونيكي، قعدنا شهر وقت عم نحكي معهم، وفي اشخاص تانيين الاصعب شيء تخبرهم عن الله للناس هون. قلت له ليه؟ قال بيقولوا لشو الله؟ ما الدولة بتأملنا مدارس وحكمة وملاجئ وطبابة وضمان شيخوخة وكل شيء. الله شو بيعمل؟ الله قاعد بالسماء بيعطينا اوامر اعملوا ما تعمل، شو بدنا فيه؟ الانسان اذا ما شاف هيدي الطبيعة الساقطة فيه ما بيصرخ لعند الله. شو بده؟ هاي الطبيعة الساقطة بتخلينا نعرف حالنا انه متواضعين، خلينا نعرف حالنا انه اذا الرب بشيل عينه عنا دقيقة نحن شو بنصير اشقى جميع الناس، بنصير بزبالة اذا الرب بزيح عنا. وجود هذه الطبيعة الساقطة بتخلينا منتبهين. نحن فينا شيء مش مزبوط، يا رب انت المزبوط. نحن مقصرين، يا رب الكمال فيك. نحن يا رب ما فينا نكمل نحقق شيء، انت اللي بتحقق فينا كل شيء. له كل المجد احبائي. لمن تكتشف هذه الحقيقة بتصير فيك تقول مع بولس الرسول. بولس الرسول اول ما حكي قال عن حاله، قال انا اصغر الكل. لمن ينمى المؤمن مع الرب بصير يشوف حاله صغير. كل ما تنمى كل ما تصغر، كل ما تنمى كل ما تصغر. وكل ما تبطل تنمى مع الرب بصير تقول انا لست مثل باقي الناس. طلع شو هالمؤمنين اللي هون، انا افضل بكتير. شو هالاخوة يهودي معترين انا. لكن لمن تنمى مع الرب تعرف الرب، بتشوف وساخة طبيعتك، بتشوف هذا الجسد اللي فيك قديشه نجس، قديشه بيخدع، قديشه كذاب. وهذه حقيقة موجودة فينا، كل واحد بجوا بيختبرها. لمن الرب يزيح وجهه عنا يا ويلنا شو بصير. مشان هيك لازم ننتبه احبائي. بولس اول ما بلش بالخدمة قال انا اصغر الكل. بعد شوي لمن نمي بدل ما يقول انا صرت احسن قال انا اصغر جميع القديسين. كان اول شيء اصغر الكل، بعدين طلع على القديسين قال لا انا بعد اصغر من هو كل القديسين. وبعد شوي ليكوا شو بيقول قال بكورنثوس ظهر الرب اولا لبطرس. طيب وانت؟ والتاني شيء قال ودفعة واحدة لاكثر من 500 اخ. طيب يا عمي بطرس على راسنا وعينا هو قائد. طيب و500 اخ منني مش معروفين. الاول شيء ظهر الرب لبطرس وظهر ل 500 اخ، وبعدها ظهر ليعقوب. طب وانت وين؟ وبعدها ظهر للرسل اجمعين. وانت وين؟ قال واخر الكل كانه للسقط ظهر لي انا. شو بيقول؟ انا اصغر الكل، لست مستحقا ان ادعى رسولا وخادما. شو عم صير؟ ليه؟ كل ما نمي بالايمان شاف الطبيعة اللي فيه قال انا مش مستحق، لك انا الاصغر، انا ما بسوى. طيب ليش قدر هيك؟ منشان هيك قدر رفعه الرب وخليه يصير رسول الامم احبائي. هاي الطبيعة الساقطة بتخلينا متواضعين. المتكبر ما بيقدر يجي عند الرب. يلي ما بيشوف
حاله من جوا ما بيجي عند الرب. منشان هيك في صلاة وقت نصليها: اختبرني يا الله واعرف قلبي، امتحني واعرف افكاري، وانظر ان كان فيها طريق باطل اهدني طريقا ابديا. هيدي مش عم نقول له يا رب، يا رب انت امتحني واعرف افكاري. الرب بيعرف افكاري. اختبرني يا الله واعرف قلبي. الرب بيعرف قلبي. بتعرف شو هذه الصلاة؟ يا رب خليني اعرف قلبي، خليني اعرف افكاري، خليني اعرف الطريق اللي ماشي فيها، اعطيني طريق يقودني الى الحياة الابدية. احبائي لازم ننتبه كتير منيح على حياتنا، لانه مش تحصيل حاصل انه نحن ننطلق صح ننتهي صح. عطول بدنا ننتبه كيف ماشيين بمسيرتنا في الحياة الروحية. وايضا الطبيعة القديمة تعطينا محفز لرجوع الرب يسوع المسيح. شو رأيكم لو نحن عايشين كل شيء منيح، ما في مضايقات، ما في هجومات من ابليس، ما في معارك؟ معركتكم ليست مع دم ولحم بل مع اجناد الشر الروحية في السماويات. من اجل ذلك احملوا سلاح الله الكامل لكي تستطيعوا ان تثبتوا ضد مكايد ابليس. شو عم بيقول؟ طيب ليش الطبيعة القديمة بتخلينا يكون عندنا محفز لرجوع الرب؟ كيف الكنيسة قالت امين تعال ايها الرب المبارك؟ كم مرة بنقول له يا رب دخيلك شو؟ تعال. مذكرين الترنيمة اللي كانت نرنمها من زمان: غربتنا يا ربي طالت ونفوسنا اشتاقت، طولت الغيبة علينا يا ربي. طيب ليه بنرنمها هيدي الترنيمة؟ ليه الكنيسة الاولى كانت تقول امين تعالى ايها الرب المبارك؟ ليه؟ لانه وجود الطبيعة القديمة وهالمعركة المستمرة عطول كباش، عطول انا بدي انتبه، عطول بدي اكون واعي. ديروا بالكم نحن ما عم شيل عمل النعمة، نحن ما فينا نحقق القداسة، يسوع بحقق القداسة. لكن نحن شو فينا أن نريد أن نكون مقدسين. كونوا قدسين لأني أنا قدوس. كيف بدنا نكون قدسين؟ أنا أريد، الرب يريد، فهل تريد أنت؟ لما تكون الإرادة حاضرة حتى أنا أعمل، الله يتمجد في حياتي. فهذه الطبيعة الساقطة بتخليني شو أعمل؟ حن للسماء ونرنم يا لشوقي بالسماء أورشليم في السماء. ليه بنرنم هيك؟ تعرفوا ليه؟ لأنه زهقانين من المعارك يلي عم نقودها بالأرض. وأنا ما عم بحكي عن المعارك الاجتماعية، في معارك روحية. مش مبسوطين بهذا الخصم يلي بضل يشبق فينا ويضل يكبشنا وعطول نحن مستعدين. إبليس خصمكم زائر، خصم زائر يجول ملتمسا من يبتلعه هو فقاوموه. شو يعني المقاومة؟ شو مقاوم؟ يعني في وقفة، في موقف، في استراتيجية دفاعية حتى نقدر نرد هذا الهجوم. مش حياة النعومية وحياة المياعة وحياة يلا ماشي. لا، اوقات بنتعب بنقول يا رب خلص تعبنا خدنا. منشان هيك رح يجي وقت بيقول الكتاب المقدس هلا فدى ارواحنا واخذنا دفعة صغيرة من الروح القدس، رح يجي وقت يفدي اجسادنا. سيغير شكل جسد تواضعنا، شكل جسدنا الوضيع لكي يكون على صورة جسده الممجد المجيد. امتين هيدا رح يجي هذا الوقت. من هلا لوقتها شو بنضل نقول له نحن؟ لانه بهذه الطبيعة الساقطة يا رب طولت الغيبة، يا رب تعال. المؤمن الحقيقي اللي من تقول له الرب جاي ما بيقول لا طول بالك. شو بيقول؟ بدك دخيلك امين، يلا امين امين. من العهد الرسول الاول كانوا يقولوا له امين تعالى ايها الرب يسوع المسيح، ناطرينك يا رب تعالى، متى تاتي يا رب وتاخذنا للسحاب وتريحنا. المؤمن الحقيقي لانه عايش حياه معارك. لكن المؤمن يلي مش منتبه انه في معركه، فرقاني معه؟ اذا عايش عادي ما في معركه بحياته، ما في تحديات. تعرفوا العالم اللي بتنتحر، تعرفوا اقل نسبة انتحار هي عندنا بلبنان. احنا الناس بيموتوا بدون انتحار هون، بيموتوا بالقلب من القهر، بيموتوا من التلوث، من الاكل، من الكانسر بيضرب شمال ويمين. ما في انتحار، قليل بتسمعوا كل شي سنة بيطلع له شي واحد ينتحر او بالغلط واحد زحط قتل او شي قصة. برا ليه بينتحروا؟ لانه ما في تحدي بالحياة. قاعد بيروح على محطة البنزين بيعبوا له ما بيسرقوا، كهرباء ما بتنقطع، المي ما بتنقطع، مؤمنين حلوين عايشين هيك وما في شيء.
وبس يمرض بيروح بفوت على المستشفى بحكمه مع ابتسامه، ما معه يدفع معلش على شوي بيعطوه مصاري بيطلبوا له تاكسي ليردوه على البيت. نحن عنا بيموت هون على الباب معلش بالناقص واحد، عندهم لا مش بالناقص بالزايد واحد. بدك تولد ما في عندك مشكله، بتروح تولدي ما معك مصاري بعدين تدفع، بدك تفوت على الجامعه بتفوت على الجامعه بعدين تدفع، كل شيء مأمن، ما بينطفوا بعضهم والشعب كله مثل بعضه. اخر شيء بيزهقوا الناس، ليه؟ ما في شيء نعمله، ما في شيء نعمله، حياة بتزهق يا خيي. لا كهرباء بتنقطع لحتى نقله بالديجونتور، ولا ريحة مازوت حتى ننظف مناخيرنا ونسكر دينينا، ولا خضرة ملوثة حتى ننتبه نغسلها ونقشرها، ولا لحمة مضروبة، ولا بقر فايش هون نشوفه على الشواطئ طالع نازل، ولا في شيء يا عمي. زهق هذه الحياة. بوم زلمة بوف بينتحر. عارفين المؤمن مثله مثل هذا الزلمة اللي ما عنده شيء يعمله بينتحر، لكن انتحار شو؟ انتحار بطيء. قاعد بالكنيسة عم يتشمس، عم بعدهم يوم بعد يوم يوم بعد يوم، شو ناطر حتى تجي وتاخذنا الى السحاب. واصلا اذا جيت ولا ما جيت ما هي ذاتها، ما هو مش عم بعمل شيء، وبكره بالسما شو ما في اشواق. لكن المؤمن اللي على طول في معارك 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 معارك، يا رب خدنا، يا رب ريحنا. تعرفوا شو صلاتي؟ بقول يا رب يا ريت تيجي بتاخذ كل المصايد بيض بنكمل فوق الاجتماع. هذا صلاتي كل احد كل احد كل احد. مش لانه انا قديس اكثر منكم، لانه انا بعرف جميع الذين يريدون ان يعيشوا بالتقوى في المسيح يسوع شو يضطهدون. في معركة قائمة بين اجناد الشر الروحية وابليس وبين ملائكة الله واولاده. في معركة قائمة بين اولاد الظلمة واولاد النور. وبتعرفوا وين تلعب هذه المعركة؟ على اي مسرح؟ وين الستيج تبعولها؟ البوديوم تبعولها وين؟ لا درجة بوديوم كتير بيتفضل على البوديوم برمضان، زعل على البوديوم. تعرفوا وين البوديوم تبعولها وستيج؟ انت جوا فيك عطول محضر المعركة، وانت بدك تضلك منتبه. بس نشكر الله هو بيحفظنا بالنعمة، هو بيقدسنا. انت عليك بس تقول له يا رب انا اريد. فالطبيعة الساقطة بتعطينا محفز حتى يرجع الرب، وايضا الطبيعة الساقطة بتخلينا نشفق على بعضنا البعض. شو رأيكم اذا جيت انا عم لكم تعرفوا انا اتخانقت مع الاخ وقلت له كلام جارح، وانت ولا مرة عملها؟ شو قلت له؟ كيف بتقول له هيك؟ انت بيطلع من تمك هذا الامر. لكن شو رأيك لو انت عامل نفس المصيبة وجيت انا عم اقول لك تعرف انا امبارح حدا عم يحكي معي وانتفضت هيك بالجسد وقلت له كلام جارح، بتقول لي اسكت يا عم اسكت، ما انا كمان ما كلنا بالهوا شو بالهوا سوا، غني لي وغني لك مثل بعض، نحن كلنا مثل بعض، ما حدا على راسه ريش. اسكت يا عمي الله يساعدنا، تعا نصلي تعا. هيدي الطبيعة الساقطة بتخلينا شو؟ بتخلينا نقبل بعض، بتخلينا نشفق على بعض. احبائي اذا ما في هيدي الطبيعة الساقطة شو ما جرب اقول لك ماشي غني غنية طربية لواحد اطرش بيفهم شيء، انت بتصير تقول اوف وهو شو قاعد شو عم يعمل؟ ماشي ليه؟ ما عنده، ما سمعها، ما بيعرف شو عم بيصير ابدا. هاي الطبيعة الساقطة اللي فينا بتخليك اللي من يوقف خي اخت عم يشكي مصيبة واقع فيها، عم يشكي هم، انت بتقول له هو بس يبلش يحكي انت شو بتصير تهز من جوا. مزبوط. انا هيك قال اذا انسبق انسان واخذ في زلة ما اصلحوا انتم الروحيين مثل هذا بروح الوداعة ناظرا الى نفسك لئلا تجرب انت ايضا. كلنا في الموازين الى فوق. احبائي نشكر الله انه هذه الطبيعة الساقطة فينا بتخلينا نحن على بعض، وبتخلينا نتعلم من اختباراتنا كيف نعالج الامور. انا صار معي هيك، صليت الرب شالني. ما بنسى بشباط سنة 85 الساعة 2 بالليل بدق الباب، الدنيا طوف، كانت الدنيا تشتي اكتر، كان ربنا مبسوط منا اكتر، كانوا المسيحيين ماسكينا اكتر. طافت الدنيا بالليل وطوف، شوف الباب عم ينلبد، واكيد ما كان في كهرباء، والساعة 2 بالليل فتحنا دورنا على البي لاكي 10 دقايق حتى لقيناه، والباب لبيد. قلت مين؟ حدا مات اكيد بالبناية، لانه كل ما حدا يموت بدق علي يروح يدفنه. فتحت الباب انا لقيت شاب مؤمن، دموعه انا خمنته شتي، لا مش شتي، دموعه متلاي خدوده وهون عم يبكي. قمت كمشته بايده
وقلت له تعال، جريته ونزلنا قعدنا بالسيارة انا وياه، والدنيا طايفة والايام قايمة، وقعدنا نحكي مع بعض للساعة 5 الصبح. خبركن هذا الشاب هو خادم للمسيح وخادم قديس للمسيح. ليش انا قدرت افهم عليه؟ لانه نفس دموعي اللي كانوا على صدره وعخدوده كانوا معي انا مرة على صدري وعخدودي، ولانه انا مرقت بهذا الاختبار قدرت شيله من هذه الجورة. بس شو رأيكم لو انا مش مارق بهذا الاختبار كنت بدي دينه؟ كيف انت بتعمل هيك؟ بأي حق انت بتعمل هيك؟ مين سمح لك تعمل هيك؟ وكنت فشلت وخربت له حياته. لكن لانه فيه طبيعة ساقطة مثله هو ومراقب باللي مرق فيه هو، بفهم عليه. ما حدا بيعرف اذا انا بيوجعني بطني وقد ما اقول لك ما بتعرف الا اذا انت وجعك بطنك. بقول لك عمو قلت لي اسكت مزبوط، برمت لهم بتقول لي مزبوط، ما عادش فيه يتنفس مزبوط، عشية مزبوط. بس واحد تاني قاعد عم يتسمع بقول شو وجع البطن يعني؟ كيف بيجي وجع البطن؟ احبائي نشكر الله انه فينا هذه الطبيعة الساقطة. طيب رح ننتهي منها هذه الطبيعة الساقطة؟ رح خبرك اذا مش عم تتعارك معها يعني انت ما فيك طبيعة تاني بكل صدق. اذا ما في معركة مع هذه الطبيعة الساقطة للافضل يعني انت ما فيك طبيعتين، ما فيك سلبي وايجابي، بوزيتيف ونيجاتيف حتى يصير شرقطة. ما رح تضوي اللمبة حتى يطلع شيء. اذا انت ما فيك هذه الطبيعة ما رح تتعارك. واذا فيك هذه الطبيعة وبتمنى انه يكون في الطبيعتين صاروا، لانه الطبيعة الاولى ورثناها من ادم وحواء ابوينا الاولين، والطبيعة الثانية ولدنا ثانية بكلمة الحق لمن طلبنا وصارت فينا. اذا انت فيك هودي اثنين افرح، لانه مكتوب استطيع كل شيء في المسيح الذي يقويني. موسى لمن اجا طلع من قصر فرعون وراح اول عمل عمله قتل المصري، ولمن اجوا عم يتدخل هن عم بيحلوا المعركة مع بعضهم، اجا عم يتدخل ليحل قالوا له روح مثل ما قتلت هداك امبارح رح تقتل هذا اليوم، قام هرب. نقرا عنه بعد سنين لمن اتجوز الكوشية وقامت اخته مريم عيرته فيها، قام الرب غضب على مريم ضربها بالبرص. هيدا اللي قتل واحد راح يحل مشكل قام قطش له مخه للزلمه قتله. هيدا هو ذاته اللي من فهم هذه الطبيعة الساقطة اللي فيه ونمي بالايمان وعرف انه في واحد تاني مربوط فيه. لمن اخته حكيت عليه وحكيت عليه ابدا مش حقيقة ومش منيح، وعيب تحكي عليه، ده خادم لله وده خليل الله وده قائد لشعب الله. حكيت عليه شو عمل؟ وقف قدام الرب قال له يا رب سامحها، يا رب شيل عنا البرص، يا رب من شاني انا شيل عنا البرص. ما كان عم يمثل، كان عم يحكي من قلبه من نص قلبه. والله نظر الى قلب موسى وسمحها لمريم اخته لموسى. احبائي ليش وصل لهونيك موسى؟ لانه شاف الطبيعة القديمة احبائي وقال انا مش احسن. هي حكيت لكن انا شو عملت؟ انا قتلت. هي طولت حكي انا تجبرت. احبائي وجود الطبيعة القديمة فينا اذا نحن خدناها على زاوية انه نحن ما فينا نعمل شيء وهذا الامر صار، مثل ما بعض المؤمنين بيقولوا يا خيي ايه ما كل المؤمنين بيعملوا هيك، ما القديسين بيعملوا هيك اوقات، ما الرعاة بيعملوا هيك. هيدا مش تبرير لإلي حتى اقول يا خيي ما هذا الجسد فيه يحن الى التراب. لا، هيدا مش تبرير لإلي. وجود هذه الطبيعة الساقطة لازم تكون محفز حتى نروح لعند الرب يسوع المسيح قل له انا اخضع هذه الطبيعة لارادتك يا رب حتى انت تشتغل فيها وانت تعمل. هل يستطيع الرب ان يفعل بنا؟ قل والقادر ان يفعل اكثر جدا مما نفتكر او نحلم بحسب القوة، قوة القيامة الذي تعمل فينا. له كل المجد احبائي، له كل المجد. نروح للصليب نوقف قدام يسوع نقول له يا ابن الله يلي انت ولدتنا ثانية بكلمة الحق، اطبع هذه الكلمة بتمسك فيك بكل ايمان يا رب، وبقول لك يا رب انصرني على جزاف المربوط فيي. بخبرك ما حدا رح يعطيك مقص ونقص، مش رح تقدر تفك الحبلة وتتحرر منه. رح يجي يوم رح يجي المحرر العظيم يشق السماء الزرقاء وياخذنا لفوق ونتغير كلنا في لحظة في طرفة عين. لكن حتى ذلك الوقت شو لازم نكون؟ لازم نكون مستعدين حاضرين واعيين انه لا يسكن في اجسادنا اي شيء صالح لا تعطوا ابليس مكان.